جوزي اول ما اجى نتجوز انا واختي اثنيننا، يعملنا انت فيروز وهي هدى. شالك رفرف بالحار عالنسمة شال، هيدا لحلح طيار لهيدا شال. لي 20 سنة بالمحل، يعني بس خلص الحرب وهيك بلشنا. كان خياطة قبل، هلا كله تصليح، ما في خياطة، تقصير، تضييق، سحابات، شيء هيك يعني. هو خيي كان يخيط هون المحل لإله، عم بقول لك بس احترق المحل وقف معش، خلص صرنا نعمل تصليحات. 1500. Bonjour. تفضلي. في بنطلون باسم نورما سمعان؟ نورما سمعان لازم إذا اليوم مش اليوم، اجت قبل يومين. انت مش جورجيت؟ بلا هي هي. لا هيدا شال عم بيشوح ويلم ويزرع أزرار، شالك عم بيشوح ويلم ويزرع أزرار. أوقات بيكون في شغل، أوقات ما في، حسب على المواسم، على الأعياد، بالشتاء أول الشتاء أول الصيف، هو هن يعني ما في إنه غير شيء. ويزرع أزرار شالك.